هل تعلم انك لو دعيت لاخوك في ظهر الغيب، يعني من غير ما يعرف، انت مع نفسك كده وقررت تدعي لحد من المسلمين، اخوك او حد صاحبك قريبك، في ملك بيقول امين ولك بالمثل؟ يعني لك مثل الدعوه، يعني قلت يا رب ارزق فلان نقول لك امين ولك بالمثل، ترزق زي. طيب ايه رايك لو قلت اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات؟ الملك برضه هيقول لك ولك بمثل مغفرة المسلمين والمؤمنين من يوم ما ربنا خلق الكون لغاية اللحظة اللي انت دعيت فيها. طيب حد يكون عنده كنز زي ده ويضيعه؟ خلي الدعاء ده جزء من صلاتك وجزء من يومك دايما. دايما ادعي بالدعاء ده. الدعاء ده يا جماعة كله خير، وزي ما احنا عارفين ان طريقة من طرق إجابة الدعاء انك تدعي لأخوك، لأن الملك بيأمن على دعائك آمين ولك بالمثل. ما تنسوش تخلوا الدعاء ده في السنن بتاعتكم وفي الفرائض، وفي كل وقت، في كل وقت خلي الدعاء ده على لسانك.